الظهر دق الباب، شفته وتشهقت، بس ربكم مو وياي، مو فارغ البيت. الله. الله يسلمك. بضحكته مربى يسيل دول ابني وياه. خوش. بضحكته مربى يسيل دول ابني وياه، شايل لي ست جدور وافتر ورا شفاه. الله. شفتك تمر حلال يحمس حلاها، وبوستك لازم ماي نشرب وراها. من تعضها شفتك دير وجهك ولك قوم، تنثر فرط رمان وتلك عليه هدوم. الله الله. يقول بهالكتلة بويا مو كتلة، شفت الموت شنو هو لونه. بهالبسطة شفت الموت شنو هو لونه، وجيت الشيطان واخوتها جونه. إيه. تجرب عليك ميت. ويلي. جيت البيت هواي. خوش. ما مش مثلها، تحملت عض كلاب ديرتنا كلها. بسلامتك. الله عليك.